ها شنو؟ ابوي تعالي ام الدكسن، ام المسمن، ام المنحف، رباب ها شوفوها. اوف، شو تردين؟ شو تردين؟ اوقف، شو تردين يا ستي؟ ما عندي ربع انا. ما عندي ربع دوم. هسه شو تردين انت؟ شو صار حلاتيش بيناتنا العباس والحسين، ها؟ عمي واحد هو قلنا ربع شامة، ما عندي ربع. لا، قلنا بشامة ولا اعطيني ربع على روح. ام الدكسن، ام المنحف. خليني ام الدكسي، خليني لو شنو هسه، خليني اروح اشتري. ام الخلطات كله ابو البرغ تحطي. خليني. بعد شو تردين؟ امشي لحالك، هاي بصدام، امشي لحالك، جاي احلق. عم اعطيني ربعي وانا اروح. هسه مجدية عندي. جدك رحت المحل ما يعطيني ربع. هسه مجدي يروح عندكم فاتحة، حتى بروح لهلك. ما عندنا فاتحة عم، خلصت الفاتحة. يروح لهلك، امشي لهلك. هي البت ولت. والعباس. يلا امشي لهلك، هسه الشهايد هسه جيبينها محمرة. اعطيني اياهم لما ابو قد. يلا ها. اعطيني ربع. هسه اعطيش ربع، شو تردين؟ اعطيش ربع زين لو لا؟ يلا ام النقر، ام النقر، نقرة نقرتين، امهات الدكسن، امهات المنحف، امهات العسل، ما تستحن، ما عيب عليك، كان كافي ملينا. تروح للمستشفى نفس الوجوه، تروح للسوق نفس الوجوه، شو انت ما تستحن؟ ها الحلوق نفس الحلوق، عبالك جمل، شو الخضي؟ وحق هو خل نور ابو شامة كم هرني، واو واو مسمن ودكسن قنور ابو شامة.